السلام عليكم. السلام ورحمة الله. رانا مع خونا موال هكذا. موال. كيف راه اسعار السوق اليوم؟ رانا نشوفوا الاسعار مذبذبه شويه، الصباح مليحه، المشتري راه هايب ما بين وبين، والشاري البيع كاين لاباس الحمد لله. العيادي يعني راه. الاسعار من وين راهي تبدا يعني؟ الاسعار راها من ال 10 ل 14. 10 14. 10 14. يرحم بابك، قول لي احنا كيفاش نشريو الطبقة المتوسطة؟ منين تجيب 10 ملايين؟ الطبقة المتوسطة ملي كان بزوج ملايين ما كانش حتى طبقه متوسطه، مش لاقي صروح. اليومي ما كاينش اللي راه يفضل 10 ملايين. ها. 10 ملايين. كاين اللي كاين. ها باش تشوف فيه طالع شوية زعما. طالع عليه، لحقتوا للمال وقلتوا عليه طالع طالع، راه دوكا ولات في القهوة طالع، الزيت طالع، السكر طالع، الحليب طالع، كلش طالع. والله غير السومه موافقة على السومه تاع رقيق الخشين، هذا راه باطل. الشعب يا حليل، الموال ثاني يا حليل، راه تعب مسكين، شكرا صاري له خلاص وكمل من جاي الحق لي العيد وكمل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك الشيخ؟ والله لاباس الحمد لله. موال ولا عاود سوق؟ لا لا، انا موال. موال، وشحال معطي لك فيه؟ راه معطي لي 9 غير 200. 9 غير 200. هذو كباش؟ هذو خرفان، مازالوا خرفان ما لحقوش. والبيع تاعهم شحال؟ ما 9 ملايين على ربي. ما راك تشوف السوق راه غالي شوية. راه غالي يا حليل، كل واحدة الناس راه مش قادرة، وكل واحد على ما علاه يقدر. ترى راني نشوف فيه شوية بدا يهبط وتبان لي راح يزيد يهبط. ما ظنيتش يزيد يهبط. الشعب الله غالب ما يقدرش يشري ب 9 و10. على بالي بلي تبقى النهارات الاخرين يوليو الناس. ما عندوش، ما تستناش كيما عوام فاتوا. دوكا انا تقول لي 10 ما عنديش 10. بالك تقدر تقول بالك السوق يهدى، واش راح نقولوا؟ بالك يهدى. انا راهي تبان لي راه م gonflé شوية، واش تقول انت؟ ما كان لا gonflé لا والو. بربي ان شاء الله احنا نطلبوه يهدى خير. المال راه كاين واللي يشري ما كاينش. اللي يشري ما كانش. الله غالب. ها شوية يشري. هاي دوك نهبطوا وحدنا. شوف، اللي يجيب 5 ملايين، اللي يجيب 4 ملايين و3 ملايين في الشهر يقدر يشتري خروف تاع 7 ملايين ولا 5 ملايين؟ انا تبان لي الموال راه مطلعوا شوية. وراه ما طلعوش. علاه انت 13 مليون وتقول لي راه رخيص. اليوم بيتي ما الموال، استنى، شوف، اليوم الموال والخرفان راهم رخاص، كاين ب10، كاين ب8. وانت 10 تقول لي 9. رخيص. ب10 يدير 50 كيلو ولا 60 كيلو. وليه معليش يدير 200 كيلو و60 كيلو. 9 10 كيلو راك تهدر مع مواطن. تاع رومانيا، نتاع هذا اللي جبتوه تاع رومانيا، او يبيعوا فيه 200 الف الكيلو، او يبيعوا فيه، راهم يبيعوا فيه 200 الف. احنا نحكيو على السوق البلاد، ونتاع البلاد ويدير 200 ملايين. اليوم كاين خروف ب4 ملايين، كاين ب5 ملايين، كاين ب6، هام هنا ب6 ملايين. جيب لي تاع 4 دوك نشريه. والله غير كاين. والله غير نشريه. والله غير نشريه، ما كاينش والله. ما كاين. اسمع، خروف تاع trois، خروف تاع trois هدر لنا. صلى على النبي يا حليل. الاسعار، اصبر اصبر، لا لا اصبر، تشوف قبل الشعب وقبل الموال، احنا الشعب ولا الموال رانا كامل مواطنين. كيفاش راك تشوف الاسعار؟ اسعارها غالية. راهي غالية، راهي مش غالية، راهي م gonflée. لا. باش تقول لي كبش 13 مليون و15 مليون. كبش شرا عام اللي فات شرا 8 ب 9 يحلف 3 ملايين، هذا موت، هذا موت، هذا طب وهذا ماكله وهذه ميزيريا، تقول لي ب 11 مليون. زعما كيفاه 15؟ يا ترى ياكل في العام ياكل بها 3 ملايين. بدا ياكل خروف. والله غير ياكل 3 ملايين ويفوت. اش راك تقول انت؟ بدا يتشرى، بدا يتشرى. هذا 12 مليون. هذا قال لك ب9، قدام مشري هذا. هذا مشري ب 77 و 75، هذا خشريه ورا رايه، ها معليش ياكل 2 ملايين. اذا كل انسان شوية قلنا يا حليل هارب، يا حليل يتبع فيه. اللي هارب وين اللي يتبع فيه؟ الموال يا حليلو والشاري يا حليلو. بعد اللي داويه وواحد اللي خلى. كيفاه زعما؟ ايه، اللي ياخذ طريحه والثاني. وين ياخذ طريحه؟ ساعة ياخذ طريحه، ساعة ياخذ طريحه. من عند وين؟ عندي مرته والتالي ولا عندي. المهم اللي ما تجوش دور معكم. يا حليل اسمع، يا سعد اللي داو يا ويح اللي مادة. يا ويح اللي مادة. اللي لا يبات متعلق في التريسيتي. السلام عليكم الخال، واش راك؟ السلام ورحمة الله. لاباس؟ والله لاباس. وهذا الله يبارك، واش يسموا هذا؟ هذا من نوع حجازي، هذا سوداني حجازي. فاش راه؟ هذا راه في 82، 8 و200. الله يبارك، في الوقت قريب جدا. الله يبارك، خير من كبش هذا. الله، واللحم تاعو مليح. اللحم تاعو متهني خلاص. يطيب. هو يطيب، مازال رباع برك، عنده عامين، رباع. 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 الله يبارك. ومازال يطلع هذا ولا هذا الاخر؟ خلاص، هذا ذوك ياسمان، خلاص. فطلع خلاص. الله يبارك فيك. وهذه النعجه شحال؟ هذا النعجه عطاو 66. صورها ايوب، صور. 66. 66. والبيع؟ النعجه مازال، العتروس راه في قريب. راه قريب. قريب إن شاء الله. 82، الله يبارك. 82. ربي يحفظك. اللهم امين ان شاء الله. بارك الله فيك.